تريد تسبح، تعال يابا. انطيناها علاقة وما تقبل الا تسبح. جيب لي الصونده مصطفى، جيب لي الصونده ابويا. هاي الناس يقولون لا، تاخذ العلاقة وتروح. انطيني انطيني انطيني. شوفوا، الا تسبح، يلا تروح. اسمح لي يا ابويا، خلي يبرد المي شويه، خطيه بالحيوانه. باعوه، والله العظيم هي تيجي تسبح، يلا تاخذ العلاقة وتروح. باعوا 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 باعوا، راح تروح لي غاد تنفض نفسها. شوفوا، حتى مو علينا. ما شاء الله، حيوان يفتهم. النوب العلاقة قامت ما تاخذها، لا تسبح. النوب تلقلقت علينا الحيوانه. يلا ما يخالف، تدلل علينا. هلا يا هلا. شوفوا شوفوا، على راسها على راسها. لا بالله، اليوم حميانه من صدق. تعاي تعاي، يلا هسه راح تاخذ العلاقة وتروح. يلا قبل للبيت، قبل للبيت. شوفوا، اخذتها وراحت على فروخها. والله العظيم انطيت العلاقة ما اخذها، الا يسبح ويكمل ويتبرد ويشيل علاقته ويتدعبل. تحياتنا لكم، وصعدونا الفيديو وتابعونا.